راح نشوفها شلون راح تجي مرة ثانية تضبط هاي الدخلة، لأن هي عندها هاي السيارتين دا تجي بيها يسار بيسار غلط، لازم تاخذ يمين بيسار شوية هيج. ها على كيفك واستداري. لا تعطيها هواي يسرى، لا تعطيها، عدليها عدليها عدليها. هسه يلا انطيها، صرتي بعيدة انطيها، انطيها يسرى بعد. احسنتي احسنتي احسنتي، تمام جيد. هسه راح تعيد التمرين المرة الأخيرة على مود بعدها نطلع.